يبقى هنا 40 تورث الذرة، من ورثها؟ سيدنا محمد جات له على 40، ورث الذرة أي نواة الذرة أي العلوم الكونية. دي المرحلة الأولى، دي كان كلها تدبر وتفكر إلى أن أتاه المدكر اللي هيذكره بهذا العلم سيدنا جبريل حتى يذكر ببداية اللانهاية. جه في النهاية حتى تكون سر عظمة التفكير والتركيز على أنه بداية اللانهاية. فعندما قعد في المدينة في مكة، وما أدراك ما مكة، وكلاهما واحد، مكة ومكة، ولكن لكل مصطلح علمه. قلنا الباء بداية اللانهاية، الميم الدائرة المغلقة، المناسك، 5 فروض، 5 صلوات، مكونات ماء نار هواء تراب، كل شوية هعيدك لحد ما أعرفك عشان ما تنساش عم الله. هذا المقياس تاني بشرح لك بشرح لا يعلمه إلا الله، لا يعلمه إلا الله، ثم القليل من الناس، وما أدراك أنهم الآن الكثير، لأن القليل هم من تحكموا في الكثير، والكثير إلى أن وعى أنه المستقل، وفاق إلى أن تضار بما يرضي رب العرش العظيم، ومن سيدير له سمات وستطلبه الجماهير. هذا مقاييس كده لا ننكرها، خلاص. كما الموت، المقياس كما الموت أتاك أو فين. فعندما قعد سيدنا 13 سنة على 40 يبقى أده 53. الخمسة تشكل الدائرة المغلقة، أي 50 اللي جات لك 50 صلاة حتى تعرف خطة الخمسية اللي أنت وضعتها. لا تعي عن هذا الحرف والرقم، هذا الرقم شيء، وإن وعيت عليه مقياس إن احنا هنطلع من بين الحسالة ونشوف أنا هعيش في كوكب تاني. بس مين ده؟ أنا مش هنزل لك، أنا هنزل لك في الذرة. مصلك ما تجسمتش زي سيدنا 53 40 و13 يديك 53. يبقى ال50 اللي هي فرضت كصلوات وجزأها في 5، والثلاثة اللي هو كمثلث أول الأزواج عندما تعني الستة نواة الأزواج، والمثلث مثلث الأزواج أي مثلث أول الأزواج، الثلاثة مثلث والستة أول الأزواج مثلث أول الأزواج، اللي جاي في المنتصف حتى يدينا مصطلح الوسطية أنه بداية اللانهاية، وسيئين العوج والدرواشة. رقم 1 يدينا ذرة النار وذكرناها. رقم 2 زوجين الرق اللي هتؤدي هذه النار إلى انفصام هذين الزوجين، كما ينفصل قلنا وجبناها في كيفية الميكنة الكونية والميكنة البشرية والميكنة الضوئية والميكنة الذرية والميكنة الزمنية، لأنه مقياس لا يضل ولا يضل. رقم 3 يعطيك هذه ال3 عناصر مقياس، لأنه في ذاته مقياس ويشكل مفتاح ما احنا علشان برضو نعرف الطيب. المثنى، الزوجين، والثلاث اللي هو احنا بقى اللي هنيجي المسلمة اليهودية المسيحية، ما هو الطير ما يحمله هذا الطير. الصفات، هذه الملائكة الصفات
بشكل طاير مجسد في كواكب إلى أن ترى أنك كوكب. المعارج والمدارك. ثلاثة جمع هذه الثلاث: ذرة النار اللي تشكل رقم 1 النواة، العنصر زوجين الرك وكنتم أزواجا إلى أن يأتينا السبت لا يؤدي لفصم هذه الأزواج. ما تدبرناش في المكانة البشرية، نتدبر في المكانة البشرية، نتدبر في المكانة الكونية اللي هي مقياس بالع الكل في لا شيء وبشكل هواء في هواء ومجسم. فجر نور على نور لا تعب مقادير نوره. وإن وعيت حرفت المصطلحات علشان تاكل انت وتمشي في نوره والناس دي تمشي بقى. كما أزهت من الله وأزهت بره. إيه يا عم سيدنا كان 53 بيقول لك أنا المثلث وهاني بالنواة 10 حتى يبقى 63 في المدينة يثرب اللي هو آخر العمر اللي هو السراب اللي يشكل لنا رمز عندما نرى الله، عندما نرى سراب العمر، عندما يمر كالسراب ما عملناش فيه شيء، يبقى في نهاية السراب أي نهاية العمر ترى وجه الله يوفيك حسابك. وجعل لك السراب اللي بتراه عبر لواقح الرياح من خلال الحرارة مقياس، ولكن تهت في هذا المقياس ما وعيت، وإن وعيت حرفت علشان تدوس في الهجرس. ذرة النار زائد زوجين الرق ادانا 3، يبقى ده رقم 3، يبقى ده 1 ذرة النار تشكل نواة العنصر زوجين الرق، 3 جمع هذه الثلاث لأنها ستشكل المفتاح، لأن منها سينجب عشار ونحن ماشيين بقانون الأحرف والأرقام من خلال عبورنا في المثلث الكوني بمقياس مثلث نواة الذرة لواقح الرياح. والرياح لواقع يبقى احنا عرفنا الثلاثة جمع دول اللي هينجبوا احنا ال3 ديانات مسلمة يهودية مسيحية إلى أن نعي إن في الكافرة ونذكر في الكتاب السمير البهيم اللي ما كنت فصلته دلوقتي استفحالته وبقت تمام، بس الواحد من هذه الملائكة 3 خلصانة قبل ما تبدأ، أصلها مقادير والتصفية اهي، الكل بصرفية في كل أصل مش طايق أخوه لأنه ما عادش فاهم أخوه بيقول إيه، أخوه شكل له لغز أدى إلى انفجاره بوم. هو ده الموضوع، لأنه تجرع من نواة الجهل ومصر عليها، ولكني سأتركك إياها وأنصرك على نفسك. هذا بأمر الله لأنه يشكل مقياس وضعه لنا، ولكن أنا من سينقل لك عن هذا المقياس ويضعه لك مثلث في نعش إبليس. فاحذروا من الخطة الخمسية، ما هيش هزار، ده الدائرة المغلقة نواة المناسك أدي ال5 أزح منها الذرة، قلنا سيدنا تقسم 53 إزاي عشان يقول لك أنا المثلث وهيديك 10 كاملة في المدينة يثرب الثراب، وقال لك المنورة لأنها بداية اللانهاية وتشكل نور العلم. يا أخي ركز فيما تنسك وأين تمشي وماذا تفعل وماذا ترى. ده أنت عندك نور على نور وماشي مصر تمشي في العسعس، والليل إذا عسعس، هو عايز يفضل يعسعس مش عايز يوصل الصبح أبدا. يا أخي ده صبح وجعل لك الشمس مقياس، حينما هذا صبحك اللي بمقياس ذرة يتنفس. إنه لقول رسول كريم، لأنه تدبر كيفية التنفس
والاستنشاق عندما نتنفس الصعيدين يا أخي، الرياح والرؤية. نعلم باقي المثلث كمان. يبقى الخمسة الدائرة المغلقة أنت أزحت منها وجسدت الذرة كرقم 50. الصفر يعني الذرة، والخمسة الدائرة المغلقة اللي داخلها بقى ما احنا فاهمين اللي خارجها الذرة. من ده ناس يقول لك ده الذرة، من ده يا ناس ده المزروع، من ده يا ناس ده عبر سم الخياط، من ده الزيبق. ده انا لو انت الزيبق هجيبك بالنيبق وهشغلك وان ما كانش هنا هخليك ابو فصابه فوق في يوم لا ينفعك فيه لا هذا العلم ولا ما اقتنيته منه من مال ولا من كرسي اهلك اليه، لان ما ذكرته من مثلث فهو زائل بقانون الزوال المؤدي لبدايه اللانهايه، بقانون الزوال من خلال انام ولواحه. ارتاح وعدي، لأنها شجرة آدم. ليه مصر تبقى غراب؟ كن مرة بلبل يا أخي، كن مرة خير مغرد يا أخي. انطق بقى بلسان القرآن واتقي ربك، لأنه سيلتهمك لأنك منه وفيه لابس، وسيطوى عليك من خلال القبر بقانون الذرة الذرية. فإن لم تر ما بعد ذلك فأنت فيما يسمى المادة السوداء، تيه فيما يسمى الأقطار، لأن لا يوجد لك مقياس حتى تعرف أي قطر. هي بقت عندك سرمدة بقانون عندما يرتقوا في السماء ويرتقيهم سيدنا محمد بشكل طيارة، اعتبرها الآن مقياس. لا ترى شئت لسكرت أعيننا سحرنا ولا لا، ده بعد ذا عشان يشرح لك البعد الذري ده انت سائل هبل على الشيطانة أساس. يعني الكلام فيك خسارة، الكلام فيك ما يمشيش إلا بألف لام ميم. ما انت بقى عملت وعي زيادة عن اللازم لحد ما وعيت على اللوع، تحسبه وعي وهو اللوع. يبقى واحد، النواة تشكل ذرة النار. اثنين، العنصر اللي هينجب الأزواج كلها، ولكن هناك فرق بين عنصر يشكل لك زوجين وأول الأزواج، هناك فرق. لأن يكمن في 6 أيام بعد أن رأيت 4 أيام، والثلاثة احنا فيها عشان تعرف الطير الصفات، ومنهم من يقبضن ومنهم من يدب، ولا يعي أنه الدباب، وأنه كل المقاييس، ومنها خلق وإليها سيركض بقانون الرواكب. ولكن ماذا فعلت في ارتقائك هذه النعمة بالمقياس 60-70 فوق 70؟ ماذا رأيت؟ ماذا اكتنزت؟ بما تذكرت؟ يبقى هذا الطير اللي من 3 الديانات ورباع. انظر إلى الدبور اللي بيمشي على الجربور، تلاقي بينه 2 و4 أجنحة. هتقول 4 ازاي؟ طير ازاي يعمل كده؟ لا، ادالك ب4 حتى تعي الرباع اللي عندك اللي هو الأرض، حتى تعي إنها طير. والقمر 2 حتى تعي إنه طير، وعدك العرجون القديم. والشمس تعي إنها طير، وكلاهما وكله يسبح في فلك الرحمن وفي فلاه الرحمن يوم بعاد. هذا مش مقياس. والنجم جامع نجوم يومه ب1000 عام. هي دي مش أيام؟ وفيه يوم 50,000 اللي هي الأقطار، ويوم 100,000 أعطاهانا مقياس هنا عليين وليست بعليون. متاعي هنا 24 مؤدين إلى إيه؟ ستعي عليين مقياس 100,000 مؤدي إلى إيه؟ يبقى هذا كام؟ 6 وارتقى في 7.
هذه السبعة المثانة بداخلها 8 أبواب، لأنها تعبر السبع، باب الله سبحانه وتعالى بقى الثاني. 8 أبواب، الأبواب الثمانية. 8 في 7 ازاي؟ ما انت ما خدتش بالك من الواحد بداخله 10 ازاي؟ ومستنيني اجي انا اعلمك علشان جيت تعلمني ما عرفتش. ما لقيتش فيك كاريزمة المعلم يا اخي اللي انا تمنيتها لك فيك. خدعتني فقلت معلم، خدعتني فقلت وجعلنا المعلم للمنظومة مقياس. كانت فنية ولا أمية ولا جاهلية ولا سيمفونية ولا منسوبية؟ هذا 3 اهو، 3 ديانات طير اللي هيتميز بثلاث، مثنى وثلاث ورباع، يدينا رقم 4. يبقى أدى 3 عرفنا المقياس كيوم، ويشكل مقياس سينجب ديانات وسينجب مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بمقاييس ذراته التكوينية من خلال مكونات الله حتى تتفلسف وتقول لا تفنى الطاقة ولا تستحدث من عدم. ما هو إذا وجدها لك من شيء ويقدر يوجدها لك من لا شيء، ولكن جعل لك سبب. إيه الجديد؟ لا تفنى الطاقة، ده تبارك ومباركة ومتمددة، والمقياس ذرة لأنها تشكل هذا الثمن اللي يشكل ثمن الخير. 3 رأينا من خلاله المقياس اللي هياخده هذا الطير القائم على ثلاث وبقى ب4 بيضرب بالجول من خلال فئة السامري. أكلنا من جهلها وانقلبت علينا، لا، فرض علينا تعليمها وإعطائها لأنها مساكين، ومن لا يعي القانون فهو مسكين، وهو يشكل طيرك وفي رقبتك هدايته يا أخي. إن لم تعي هذه الملائكة كمصطلحات أحرف وأرقام، كل حرف وكل رقم له منظومة كونية، لأن كل حرف في ذاته ملك من خلال علومه اللي يأويها. ودال رقم 1 ملك الدلالة إن كان 1 ولا 2، فصفات ملائكية يملكها الله وأنت من قبله علمها إياك هنا، نسبتها لنفسك، وأهل الله ملهاش في الليلة. ده قال لك من حضر القسمة فليقتسم. اتعلمت وسبتني ليه؟ ليه؟ مش تعلمني عشان أعرف أغوص في الذرة كويس؟ ما أنا ما بقربش، ده أنا نفسي حلوة، لأن يعلم الله بالمقادير اللي أنا وضعها لك في مكتب شركة الدائرة الثلاثية. بأقل درج فيه معادلات تحتار فيها، ممكن أديك معادلة ولكنها هويدا، لأن فيه معادلات تخليك ما تنامش الليل، تلقى الله سبحانه وتعالى صاح، ولكن رحمة بك من الله مؤجلة، ولكنها واحدة، ولكل ميقات مقياس وبنوضعه، بس إلى أن تعي رقم 1 حتى لا تفزع مما يليه من معادلات نسبية. أديك معادلة تقول لي شغالة إزاي؟ أمال أنت دارس إيه؟ مديك معادلة لابد تعي كيفية حركتها، أي كيفية حراكها من خلال القوانين المقدسة الذرية والكونية والزمنية والضوئية. دي معادلة، دي قوانين، أرقام والأحرف قوانين، كل رقم وحرف في ذاته قانون. يشكل ملك من خلال علمه اللي يمتلكه، فما بالك خالق هذا الملك اللي يأوي بباطنه علم يخليك تهنج من خلال معادلاته اللي بتلقى عليك، ولكنها بتجيلك في سلام بردا وسلام. بدل ما أن تحمد الله سبحانه وتعالى، أي تحمد الله سبحانه وتعالى بجمع 1 كفاية يرى الكل أهله والكل نفسه، ولكنها مواقيت نحذرها بهذا المقياس.
كمثلث رقم 3 في المنظومة اللي انت وصلت فيها 11 على 10 و20 على 10 وإلى 10. انت ما عدتش من 1، لأن 1 في ذاته العشرة. وها نحن نجوب في هذا الملك العظيم اللي يشكل لنا رقم 1، وهذا الواحد يسمى بفلق. احنا وكلنا وخولنا من قبل الله أننا نتعامل به ويكون لنا مقياس. أين هو من الأمي؟ أين هو من الجاهل؟ هذا المقياس حنسنا عليه وخلينا نثبت الجهل 90% حتى ناكل إحنا ويموتوا هم. يا أخي ده واحد يحييهم ويحييك مع مراعاة قضاء الديموم. علم معلومة واحدة قائمة على تقوى الله، إتقان العمل خير من تتدبر هذه الكلمة وتتفحصها وتتمحصها وتعي. ماذا تسمع؟ ما هو أنت بتقول أصلي الفجر، ما هو الزوجين أنت ما شفتش الزوجين، ما هو أنت الفجر أنت اللي أنجبوا هذا الفجر، ده الوحدانية بقى لله ثم ليك من قبل. ورايح تفتح هذه الزوجين تؤدي إلى فصمهما. أنت وعيت شيء حتى تعي أنك فصمت وقبلت، ولكن عندما لا تعلم فرضي الله عنك وأرضاك، ولكن عندما تعلم وتخنس ولا تعلم الآخرين وتحرف هذه المصطلحات على كيف سعادتك، يبقى أنت كده بقيت من السارقين.